بوريكم أغرب طريقة حق صيد السمك بسريلانكا. مساكم الله بالخير من منطقة غالي بسريلانكا. مساكم الله بالخير من منطقة غالي بسريلانكا. توني واصل وراح اطق برا واشوف السوق مالهم والاشياء اللي عندهم. وهني هذا سوق السمك مالهم، على طول فرش يجيبون لك اياه. شوف كلها بسطات. هذا السوق الشعبي مالهم. طريقة حق صيد السمك بسريلانكا، اللي هي يقعدون على لوح خشب عاليال ويصيدون فيه. شوفوا الحين راح اروح وياهم واجرب. هذه اغرب طريقة عندهم حق صيد السمك. شوف هذا توه صاد فرش. الطريقة البدائية مالتهم شيء يصيدون فيها، وهم مستمرين على هالطريقة البدائية. ليش؟ لأن إذا استعملوا السنانير ولا الشبك السمك كله راح ينحاش من المكان هذا، والشعب المرجانية كلها راح تخترق. هني حديقة السلاحف، توني واصل. السلاحف المائية. وهذه عمرها 2.5 سنين. شوفوا هذه السلحفات عمرها 120 سنة، بس ما عندها لا ريول ولا ايد. يريور ماكلهم ومخليها كذي بدون ولا شيء. البيض يدفنونهم عشان يفكسون، وكل واحدة التاريخ مالها.